وقد تتخاذل وتتكاسل بعض السيدات الحوامل في الذهاب إلى الطبيب المختص من أجل الاطمئنان على صحتها وصحة الجنين. هذا خطأ، فعليك الذهاب إلى الطبيب وعمل كافة الفحوصات التي يطلبها، والتزمي بالتعليمات ومواعيد الاستشارة. عند تناول الكثير من المشروبات الغنية بالكافيين خصوصا في الشهور الأولى من الحمل قد يسبب الأذى للجنين، وربما يصل الأمر إلى حدوث إجهاض. لذلك قللي من تناول القهوة والمشروبات الغازية، والأفضل الامتناع عنها خلال شهور الحمل. يشكل التوتر والضغط العصبي والاكتئاب خطورة بالغة على الأم والجنين، لذلك حافظي على هدوئك وابتعدي عن التوتر والحزن قدر الإمكان. يمثل قلة النوم للمرأة الحامل الكثير من الأضرار والتأثير السلبي على نمو الجنين، ذلك لأن الطفل في حاجة إلى الأكسجين والغذاء بشكل منتظم، ويؤدي عدم النوم في التأثير على نسبة الدم التي تصل إلى الجنين، مما يؤدي إلى حدوث اضطرابات في قلب الجنين. تقوم بعض السيدات الحوامل بتناول أي نوع من الأطعمة التي تقابلها دون أن تعرف ما هي الأضرار المترتبة على تناول مثل هذه الأطعمة، لذلك عليك أن تنتبهي وتحرصي على تناول الأطعمة المفيدة من الخضروات والفواكه والأطعمة الغنية بالحديد لحمايتك من الإصابة بالأنيميا. تقوم الحامل بتناول الأدوية المسكنة والأدوية الخاصة بنزلات البرد دون أن تقوم باستشارة الطبيب، لذلك عليك استشارة الطبيب قبل تناول أي دواء حتى تحمي طفلك. تسبب الملابس الضيقة العديد من الآلام في منطقة الحوض والبطن مما يؤثر على الجنين. تقوم بعض النساء بالأعمال الشاقة ورفع الأثقال والتحرك في كل مكان لفترات طويلة، هذا خطر عليها وعلى الجنين. ولم أقصد لم تقومي بأي عمل، ولكن قومي بتنفيذ أعمالك اليومية لكن ليست لفترات طويلة، واجتنبي رفع الأثقال ونقلها من مكان إلى آخر. هناك من تفضل النوم على البطن، ومن تفضل النوم على الظهر، ومن تفضل النوم برفع القدمين، لكن هذه الوضعيات خطأ وتسبب أذى للجنين. ففي النوم على الظهر يسبب الضغط على الأوعية الدموية ويؤدي إلى ضيق التنفس، والنوم على البطن يسبب الكثير من المشكلات الصحية للأم والجنين. ربما لا تدخن الحامل، لكن وجودها في مكان فيه أدخنة أو من يحيط بها يمارس عادة التدخين يسبب هذا الأذى للجنين.